اهلا وسهلا، مرحبا بكم. كيف العادة تعودتوا بنا اكيد كل يوم على 5 متاع العشية نتقابلوا في قناة التاسعة نلعبوا ال chariot انا وناديه. مرحبا. مرحبا، شنو احوالك؟ مرحبا بكم الناس الكل. نرافقكم طيلة شهر رمضان. بالمناسبة نحب نبدا بها هذه بالحق ال MG هوني l'équipe الناس الكل اللي يخدموا les caissiers، ال personnel الكل، ال personnel الكل نتاع الخضرة نتاع الغلة نتاع les rayons الكل sans exception، بالحق très serviables، فرحوا بينا، سهلوا لنا الخدمة على الاخر ويعطيهم الصحه، نشكروهم على الاخر l'équipe الكل والله. يعطيهم الصحة bien sûr، نشكروهم على الاخر على الاخر. احنا عندنا تقريبا اكثر من جمعه بحذاهم، يعطيهم الصحة ويرحم والديهم. donc احنا نبداو اليوم. نشوفوا deux candidats. voilà. واحد باش يلعب معاه، le deuxième باش يلعب معايا انا، اللي يوصل الاولاني للكاسه باش يربح ال chariot. والاول والثاني ناديه يربحوا معنا un bon d'achat من عند مؤسسة الهادي بن عياد اللي موجودة في كامل تراب الجمهوريه. Bien sûr تنجموا تمشيوا بحذاهم، موجود عندهم les forfaits نتاع les mariages، والا الانسان يحب يبدل اي قطعه من l'électroménager في داره، donc عليكم بال les showrooms نتاع مؤسسات الهادي بن عياد. donc ما ننساوش les composants باش يكونوا emballés، l'emballé باش يكون فيه les sponsors نتاعنا كالعادة تعودتوا بهم، ديليس. ديليس le leader des produits laitiers، جولدينا، فانواز، ميدنيا، تون المنار، ليلا. ليلا voilà. Bien sûr فما عندنا ال confiture الحلواني، وموجود معنا اكيد الاوبا للصغيرات، البودر للصغيرات، وما ننساوش زاده قهوة ماكسويل هاوس اكيد باش تكون موجودة معنا. donc توا شنو نجموا نعملوا؟ نمشيو نشوفوا candidat باش يلعب معنا. يلا. يلا ايجي. رجعنا لكم بعد ما اخترنا les candidats نتاعنا كالعادة من مغازات MG. اليوم بحذايا مدام اسماء، مرحبا بيك. بيك يعيشك. شنو احوالك؟ الحمد لله. لاباس؟ في forme؟ احنا بكري حكينا، قعدنا شوية في les coulisses نحكيو شوية. احنا شنو شعارنا؟ نربحوا ولا نربحوا. نربحوا ولا نربحوا. والجماعة الاخرين شعارهم شنو؟ يخسروا ولا يخسروا ولا يخسروا. لا لا هنا سامحني، هنا تغلط، لا وحتى احنا نربحوا زاد، علاش بينا ما نربحوش؟ انا قلت انا اسمع احنا صايمين، خلينا ساكتين. صحيت انا ساكتين بعد نحكيو في الامور الكل نمشيوها بال صحيت احنا نفعلوا ما نتكلموش. قبل قولوا لنا الكلام هذا. يا سيدي معاك. هات نشوف. OK بيناتنا. حاضرين انتوما؟ احنا حاضرين من الاول. حاضره. ال concept تعرفوه، émission معروفة. به حضروا رواحنا. 3 2 1 يلا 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 يلا. ياخذوا ليلة extra واحدة essuie-tout. حابين انشي كيلو بطاطا، كيلو طماطم، كيلو فلفل. اي عندك جافيل. ناخذوا اي جافيل ليلة، هو عندك lingettes. طماطم جاي من قدامنا déjà موجودة في الواحد نتاعنا. واحدة. ناخذوا ليلة machine. خذ هو. لا. فما هوني البوزه. البوزه. كالعادة ليلة. يلا هو. ناخذوا pomme. بوزه فانواز. وعندنا البريك الدنوني. هيا عاد ما يلا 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 ما نفشلوش ما نفشلوش. برا انت عبي لي الخضرة والغلة وانا خليني هوني. ستة ياغورت. 6 ياغورت ديليس. اوبا voilà. 3 200 grammage 200. 100 هذه. كاكا اللوطه تلقاها. هذا 200. voilà. وعندنا بلانجي، 4 بلانجي. ماكسويل هاوس. هذه القهوة البنينة. هي هذيك 400. واحدة. واحدة. voilà. ناخذوا ديو فانواز. واحدة ولا زوز؟ لا واحدة ديو فانواز. وواحدة كريمة بفريوة بال noisette فانواز كيف كيف tartinée. 4 ايكوس و4 بلانجي. نكملوا الممزوج. 4 ممزوج. وينو معجون حلواني. voilà ها. ناخذوا كرموسه. ناخذوا كرموس. ناخذوا واحدة fraise. يلا. OK. 100% naturel. 4 ياغورت بالغله. 4 ياغورت بالغله ديليس. mini burger فانواز. عندك الملاوي. فريكاسي وملاوي كيف كيف. يلا. بانكيك شنو اخر؟ يلا نمشيو توا كهو لهنا. هذوما زوز. اكثر من هكا وقت عاد سيء. هذوما زوز اللحم ودجاجه. كاكاو بودر وعندك سكر محور واحدة واحدة. زوز جولجينا 200 غرام. ناخذوا كريمة viennoise pistache. pistache هاي هذيك pistache أربعة. بوتا ديليس زوز بوتا ديليس هايا. trois viennoises. اي voilà ايوا نمشيو ونكملوا مع viennoise lait concentré أربعة كيف كيف. مشيختنا فانواز، مشيختنا بال préparation بال جبن carré ديليس. فيس عجبتهم. اي tartiflette من ديليس. ديليس أربعة ليمون voilà goût ليمون سردينة منار وعندنا زيت زيتون. اي هز أربعة كيف كيف. ما ننساوش في طريقنا العظم كل يوم plateau. Voilà merci. ناخذ produit MG طماطم 6 يلا maïs جيم كيف كيف. أربع حكوك سردينة ليمون المنار. وعندنا champignons جيم ال produit MG. عندنا كيف كيف هريسه جيم. وعندنا لحمه واش اسمها جيم كيف كيف. شنو؟ عندنا الفانواز ما لقيناهاش، خلينا نقسموها مع بعض. نمشي برا نمشي شوف. يا نربح يا نربح يا نربح يا نربح. ما بيناتنا الكيسة. خذينا تون عبيد الشمس وأربعة سردينة بالهريسة. ناخذ الطن بعباد الشمس. وعندنا الطن بزيت زيتون. كثرنا من الطن. Oui بيتزا بالطن، عندنا بريك، عندنا المتصدر على الصحن الطن. ما تحلى الطاولة كاين فيه. عندنا الهريسة. اسمعني ما نعرفش قداش. نسيت صوص بيتزا راك. زوز عندك زوز. زوز c'est bon. باش نبداو شقان فتر. ديليس يلا. فريزة ولا؟ خذ اللي تحب، ال goût اللي تحب عليه. fraise. Voilà حط ستة. اي نمشيو توا ممزوج أربعة. ممزوج أربعة ديليس. أربعة ديليس. Voilà وعندك بالغلة لهنا. اي عندك بالغلة ولا ليه؟ أويكوس وبلندي. باهي بالغلة. واختار اللي تحب يا بنتي. اللي تحب بالغلة. راك مدلك ديليس وانت هزك. والله ال choix ال choix. ال choix à gogo. أربعة كل حاجة أربعة. عندنا شامية ما ننساوهاش. شامية كل يوم deux paquets شامية. قد ايه البن؟ البن أربعة ديليس. البن ديليس bien sûr ديليس. شوكو بينك فرامبواز أربعة باكوات زوز أربعة. أي أربعة. جولدينا 200 غرام كيف كيف. 200 غرام أربعة ولا 200 غرام زوز. Oui. ما يصيرش نتعداو لل mini burger deux viennoises فريكاسي بريك دانون هزيناه. اجا ناخذوا الدراع من هوني. ناخذوا الكبيرة. كيف كيف. اعطينا زيادة tartiflette. Tartiflette. والجوتا نسينا زوز جوتا راه في بالك؟ الجوتا هكا من الشيره الاخرى بحذا البن. هذايا دراع مرحي. زوز. لا واحد برك. Voilà توا عندك الطماطم والبطاطا والفلفل. OK. سكر محور واحد، كاكاو واحد، هذوما زوز، شنو اخر؟ كريمة كراميل ما ننساوهاش، أربعة باكوات يجيو معايا. أربعة باكوات كريمة كراميل viennoise. ايه تمثال شيء اي bien sûr. قعد كان البرقدين اي. Bien sûr هاتا تجي. الاوبا عندنا ثلاثة باكوات اوبا، ناخذوا la même format. ما ننساوش الماكسويل هاوس القهوة للسحور وشقان الفطر. اسمعني جيب البرقدين، برقدين وتفاح c'est bon. هاي c'est bon c'est bon برقدين وتفاح. ديو viennoise زوز حكوك normalement. يلا وزننا عين يعطيك الصحة. تفاح تفاح. ما يصيرش ما ننساوش كريمة الكاكاو viennoise وفريوه. الخاسرين الخاسرين الخاسرين. Constat نعملوا constat نعمل. هز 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 بشوي رد بسم الله عليك سلطان. هاني جبت ال champignons وال maïs de la marque جيم هاهما. هاني نمشيو ناخذوا الماء نتاعنا ما تنساووش. زوز ما دنيا منبع الحياة. رد بالك حطي صح voilà. Voilà عندنا توا jus délice.